بورلنجي انجي بورلنجي. شب. بابا انت ليش تضرباني؟ راح اسالك 5 اسئلة. 5 سؤال؟ اذا ما جاوبتني. اي بابا. اشوي على بناتك بصل. بابا شنو يقول انت؟ شنو بصل؟ اشرب فلافل؟ شنو اللي خلاك تنضم الى داعش؟ بابا انا كلام بس لا. انا كلام كله كلام، انت كلام، انا كلام بس لا. جاي تحكي. 1 دقيقة بابا. ابني وين المترجم؟ سيدي اسرائيل. بابا بس 1 دقيقة. لا يضرب بابا، لا يضرب. انا كلام، انا كلام. خليه يدخل. شنو استفسار؟ انا اسف سيدي. راح اسالك. شنو اللي خلاك تنضم الى داعش؟ بابا انا الكلام بس 1 دقيقة، انت ترجم كلام؟ انا يجي من انديا ماكو فلوس، اكل ماكو، نكاح ماكو. شو تقول؟ يقول لك ثريد ماكو بالهندي، نكاح ماكو. الحمد لله. انا يجي داعش، انت تعال، انا هوري واجد. يعني مثل قالوا لك العرض واحد وبالليل شله واحد جاي ببلدنا. هو كلام داعش، انت تعال هورية واجد حلو، اكل ثريد، انا يجي داعش. انت انتم هناك ثريد بالهندي؟ انت شنو يقول؟ الاموال التي تستلمها من داعش وين تصرف؟ وين توديها؟ انا اقول شنو؟ وين؟ داعش يجي فلوس، انا اشتري رصيد انترنت، انا كلام هرمه هناك بانديا، كلام يجي بيبي، انا اودي حفاظات، انا اودي حليب، انا كلام ايمو وهي بيبي، يعرف؟ حامل. احكي عدل. والله انا ما فهمت، كان المترجم ما فهمت. انت ترجم، انا شو يقول؟ انا نو ترجم. انت شنو جايبك؟ عد كلام. انت شنو يقول؟ انت برميل جايبك هنا غير يقول. عندي حشاش. الاموال التي تستخدمها من داعش وين تصرفها؟ وين توديها؟ وين؟ انا كلام، انا اجيب فلوس داعش، هذا هو نفر داعش. انا اجيب فلوس من داعش، انا نفر داعشي. انا اخذ فلوس اشتري رصيد انترنت، رصيد انترنت، انا كلام هرمه زواج. سيدي ملخص الحكي ياخذ فلوس من داعش يقضي على الحاتات، يخاف. لا انا مو حاتات، انت شنو يقول؟ هرمه زواج، انا واحد نفر هرمه زواج. والله انا شاك فيك مو هندي. كمل سيدي. شلون تم القاء القبض عليك من قبل الجيش العراقي؟ شلون اسمك؟ انا صديق نام سوا بالبيت، يسوي اكل، يسوي شرب، مزه، تقليد، يجي هشيد، انا يجي جيش وكلام بوكسات، كلام مو زين، انت طقوا وجيبوا. تنقي؟ وقضينا الجيش يجيبها هنا سيدي. السالفة مو زينة. شو يقول؟ السالفة كلش مو زينة سيدي. شو يقول؟ عنده صديق بعد يمك السالفة بالبيت لازمين. اي شنو انت تقول يا مال اختلاف؟ سيدي مو انت، هو ابوي مو انت سيدي. سيدي ملخص الحكي يقول لك انا لازمين بيت. انت شنو كلام يا مال اختلاف؟ لازمين بيت صديق على اساس لوتي قشر، في قشر وديده، وانا ابن صديق عندك وديده. لازمين قال جاي داعش لا متلبس فوق البيت صديقي. يعني حرام لحم. عافية سيدي. شنو حرام لحم؟ بس شنو حرام؟ انت ما يعرف يحكي. اسف سيدي مو كلام انت. يعني بالهند ماكو لحم؟ اكو لحم بس ريحه خايس، ريحه خايس، ما هذا واحد هرمه ما تحترق شلون ما. زين وقول العراق لقيت لحم زين؟ واجد واجد. انا ادور ما الاقي لحم زين. واجد. وين لقوك؟ تعال المربطه، وين لقوك؟ وين لازمينك؟ انا اقول، انا اقول. احكي الصدق ترى. احنا عراقيين وما ماكو سالفة ما مرموه، احكي عدل وين لازم؟ انا اقول، انا اقول اخوي وضلع كذب عفوا. انا صديق كلام، انا انت واحد نفر موجب، انا واحد نفر سالب، انا ما اعرف شنو يقول. فيزياء هو يجي كلام شرب ميزة فستق هرمه ترقص انت بورلي. وتقعدوا ما فيكم بالجنة. وتقييد كلام واجد حلو، انت يجي حكي داعش بسطال. بسطال؟ قتل واجد. والله حرام عليكم بسطال، ايشكم ردوا. كمل سيدي. ما جاي يجاوب عدل. ما جاي يضحك علينا. انت ليش يضرب؟ تخاف من ضرب؟ سؤال اقطع. من انتميت للدولة الداعشية هل كان انضمامك مادي ام عقائدي؟ جاوب عدل. ما يعني ملخص حكي مصلحة. انا كلام صدق. مصلحة عندك وداعش، انا متاكد. داعش فلوس. إيه؟ اكل تريد كلام نكاح. ابو حوينك شو تقاضي؟ وينك كيف تريد داعش تريد؟ داعش تريد احكي عدل لك يا حيوان. دا يضرب. هذا ما رجع شك عدل تريد. كم سيد؟ شو يقول؟ حكي. انا يجي داعش، انا لا صلاة لا صوم لا شيء، انا كله جاي داعش فلوس. إيه؟ حرمه حلوة. ايه؟ حرمه حلوة. ما سيد. سيد هذا لوتي مال هندي هرمه. انت شنو اختلاف؟ انت شنو يقول؟ السؤال الخامس والاخير، شنو مهمتك وكم جريمة مرتكبت؟ عيدك مثلث طلعه. شنو يقول انت؟ السؤال الخامس والاخير، شنو مهمتك وكم جريمة مرتكب؟ انا 60 جريمة لواط. فوق. لا لواط. لواط. سيد هذا ما مرتاح. لواط، انت يعرف شنو لواط؟ سيدي وانا نبا انت يعرف لواط؟ انا لواط. انا 80 عملية اغتصاب. لواط واغتصاب. الله اكبر. الله اكبر يا الحمزة. سيدي سالفته تعبانة وروح ابوي تعبانة مال لواطه 60 كان شوف ايش باقي عندنا سيدي، خلينا نبطل، روح عنده وروح داعشي و80 اغتصاب، يعني تعرف الاغتصاب شنو سيدي؟ هذا قطعوا راسه وذبوه بالزبال. يعني سيدي روح عليك اطبع لي انا مال لواطه هذا، ها مال اغتصاب وجهه قاضي، يعني انت تدور اخر وكيل تدور لواطه. انت شنو يقول؟ انت شنو يقول؟ شنو اقول؟ لازم اقوم اشيل. بابا قوم قوم بابا قوم بابا. انت بورلا، انت بورلا بكايت مش بورلا.